السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، بصحة جيدة نتوما وليداتكم ان شاء الله، وتدوزوا هذا رمضان كريم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. اليوم غنوجد معكم اخوتي هاد الخبيزه ديال الشاورما، الخبز ديال الشاورما. انا غير شريته من الزنقة، هذا ديال طاكوس، كديري به طاكوس كديري به الشاورما. انا خديت هاد الصغير، ممكن تاخذوا حتى الكبير ماشي مشكل. هاد الصغير كيجيني انا حليل وكنديرو بحال هكا، غير طويه طويه بحال ما هكا، كيجيني زوين، كيعجبني صغيور. وهنا خوتي انا نعطيكم المقادير انا اللي باش كنعمرهم. هنا عندي واحد جوج بصلات بعد ما شلطتهم بحال ما هكا مع شوية ديال الزيت والمليحه، غنشحرهم مزيان. هنا عندي الصدر ديال الدجاج مكونجلي، انا عندي مكونجلي كلشي عندي في الثلاجة، هنا جبدته. وهذه البطاطا اللي فايت لي كونجليتها معكم، صوبتها معكم حتى هي مكونجله، غنقليها. وهنا عندي التوابل، وعندي هاد الصوص ديال ستار، اي صوص نتوما كتفضلوا ديروه. وهنا عندي واحد راس معلقه ديال الابزار، شوية ديال الملح على حسب الذوق، شوية ديال الخرقوم، وراس معلقه ديال السكينجبير، وواحد جوج ديال الدريسات ديال الثومه. واللي عنده الثومه بودره يديرها ماشي مشكل، انا ما عنديش بودره موجودة، غنحك غير جوج دريسات. وهنا بسم الله على بركة الله غنمشي نشحر هذا البصله هي الاولى، وانا ندير معها هذاك التقيطعات ديال الدجاج. وهانتوما معايا خوتي. وعندي واحد شوية ديال الكوزه بعد ما حكيتها هنايا خلطتها مع البزار، غير شوية ما ديروش بزاف. وهانتوما معايا خوتي حتى الاخر كنشحر هاد البصله ونرجع معاكم. هنا خوتي هنا بعد ما طاحت ليا البصله هكا شوية، شحرتها مع شوية ديال الزيت والمليحه. هنا غندير هاد الطريفات ديال الصدر ديال الدجاج اللي عندي، شحروا ليا حتى هما مع هاد البصيله يطيبوا ليا. وهانتوما معايا خوتي، شكرا لكم اخوتي، شكرا بزاف لكم والله العظيم، شكرا لكم بزاف على التشجيعات ديالكم لينا، شكرا بزاف. هنا غنطيب هاد الصدر ديال الدجاج مع البصيله حتى يطيبوا ليا مزيان. هنا خوتي باش ما نبقاش نطول عليكم الفيديوهات بزاف، هنا غيطيب ليا هاد الصدر ديال الدجاج مع هاد البصيله. هانتوما معايا خوتي حتى الاخر، شوية بشوية حتى نكمل المقادير كلهم. انا باقي مكونجلي الدجاج، نغطي عليه ونخليه حتى يطيب ليا مزيان. وهانتوما معايا خوتي. وهنا بعد ما تشحر ليا الدجاج مع البصله حتى يتشحر مزيان، هنا عاد غنخدم العطريه. غندير العطريه، علاش ما كنبغيش ندير العطريه انا في الاول؟ حيت كتحرق. اللهم حتى كيطيب لكم هاد رقامه الدجاج مع البصله عاد ديروا العطريه في الاخر، باش كتجي محروقة ما كتجيش زوينة، ما كتجيش عاطيه البنه. هنا غندير التوابل ديالي معكم، وهنا غادي نخلطهم مزيان يزيدو يتشحروا ليا، ياكلوا ليا التوابل في هاد القطعة ديال الدجاج مع البصيله. وهنا غادي نرجع نحط هادشي يبرد ليا في الجنب، ونبدا نقلي في البطاطا نكمل داكشي اللي عندي كامل، الحشوه كاملة، ونرجع معكم اخوتي نعمر معكم في الاخر. وهنا اخوتي غنوجد معكم الصوص بيشاميل. هنا عندي واحد معلقه ونص ديال الزبدة، جوج معلقات ديال الفرص رطب، دقيق رطب. هنا غنصاوب معكم الصوص بيشاميل مزيان. خلطت الزبدة مع الدقيق حتى ما يبقاش الدقيق يبان ليا، حتى ينسجم ليا مع الزبدة. بغيت لي شاركت معكم اخوتي صوص بيشاميل راه ساهل. حتى تخلط مزيان الطحين مع الزبدة، ما يبقاش ليا الدقيق كيبان كاع. هنا هي بعد ما وجدت ليا الصوص بيشاميل ديالي حتى طابت ليا مزيان. هنا غندير الحشوه اللي وجدت معكم في الاول، غنديرها هنا في هذا الصوص بيشاميل. بسم الله. هنا غادي نخلطها وغادي نمشي نعمر معكم اخوتي داك الخبز ديالي معكم. هنا وزدت فيها شوية ديال الفرماج محكوك موتزاريلا. هانتوما معايا خوتي نمشي نعمر. وهنا خوتي هما بعد ما دهنت هذا الخبز ديالي كامل بهاد الصوص، هنا غندير بطاطا، ممكن ديروا الكفتة، ممكن ديروا مطيشه، ممكن ديروا البصله، على حسب اللي كيبغيو لكم الوليدات. هنا غندير البطاطا وغندير دابا داك الصوص اللي وجدت معكم ديال الدجاج مع sauce béchamel. انا خوتي كيعجبني نخدم بيدي، والله ما كيعجبنيش نخدم بالمعالق ولا راه ما كنعرفش. كاينين داكشي تقليدي بلدي على حقو وطريقو، والماكله ديال اليد كتجي بنينه بحقيقة. حاجة ديال تغطي وسطي راه ما تجيناش زوينة. هنا غندير الفرماج، فرماج ديال ساندويتش. وهنا غنطويها غير طويه وحده غير بحال هكا. والاله ديال البانيني راه عندي كتسخن، غنمشي نديرهم في البانيني ونرجع معكم اخوتي نوريكم الشكل النهائي. وهنا اخوتي هذا هو الشكل النهائي ديالي ديال الشاورما بعد ما درتها في البانيني. انا كنديرها غير في البانيني هنا هكا، اللي بغاة يطيبها يحمرها مزيان. هادو حمرتهم مزيان، هادو خليهم شوية بيضين. وانا كنقدمها مع شوية ديال الخيزو والمطيشه، تقدموها مع اي حاجة. ونتمنى اخوتي تعجبكم هذه الطريقة ديال الشاورما ديالي، وما تنساوناش اخوتي في ال partage واللايكات، والله يحفظكم. شكرا لكم اخوتي، شكرا للمتابعين ديالي كاملين، شكرا لكم بزاف، وبالسلامه عليكم. فيديو اخر ان شاء الله.